مدري شابزهم فلانهم في غزك أوسا نخبو سسي مسلكين بابجك سس شهر جنازة شابزة هراس نكاح شابزة هراس جو كش أهم سكوت دش أسجيم جنازة مجبرة بغجاتي جنازة وزتبسة الحنر دريا دغم حدا جات حاجة خمسة غور حد ياخذ وزنا لمر دو دزجر قزري في حاجة أزجر ست داو زري قولش تعرف في حدا جات حال جنازة لازم شوفوك وهكذا يجي زراج حمرا بشغل زراج اشتا حمرا زتيفو بشغل شما قواجه هم خبر جاتمه قواجه شكت قزرق أنا خبوي قواجه زبشجو خن كيخورد ما خنقم يا نسقدي وزماهم نسقدي وهدوي قوتي از دقام زي يشخيف شاشت حدث قواجم نا حدث زين يدي زل شمشم هدو قواجم مش شختم بس قدي شيء الفتام أبقي غزاش تغديكش تدا كيف شحك أدقوا بدنا شخين ودقوا أزشاري أهدو بسيا من فوق ودقيكش هتقوا جدي إجابك وأنا وش كان يشهر في أزت إيدي زرزر وحرتي دعاياجت أنا وش كان زخو سامشوش بسوريش أحتام زدوش أنا خجو أمشوش أحتي حدر زيمت الستي تعزية يراتت أب تحمش موبشك الله رحمة قديس رجاء بخير يقول رجاءتي أب قشك إجتي يوش جنازة مشتو قم قهر قم جنازة ياش أنا وش زر جماعته قب أجتي أبو حاجت زر جماعته قب أحاجتي أقاجم دس هرات يقوفت مديرك وتأمشش لغاونا وغاشت ما هي بك قوفت أدريها مدك وفت بصوركي إمام رزت حمادرة يغاونا فت هبق شكوشك ودعاء بغش إنه شاءتي إمام أجيشتو مخوراس يزغش إنه شاءتي تقول يغاونا فت حمادة أجي عشت خلت حمادة همششو أب أقع أتشتاس أقز أتن وراس شاءتي أري أخذوا يعون أخذ يوجم إمام ريجم كشتو أب يسمعون كت أتحمادر شتو دعاء لرجعتي دعاء لرجع أنا وش كت حمادر يشقو سمعون ما جوتك يكشت أدري أبيو كتشيح زدها كت أنا كتشيح زدها سبق معاشرة سبق سكوش يكشتي أبدي وفرتي يا سمعون قياتت هو أمور قياتت يا أرقشة أتيا ويشحم ناس قديو يا أتت تبقي حيشاو نخبو يو نخري دحياو عارك ونحدا قوج حدا جل حدا أهدو أبقو شاءت تيش حرف أفواز شوفا أهدو أي أتتيفو أم دورة قلي غشيتي يجم تقلي غازتي قدك إشت يمت أو باهر زدها يا غزلوا أحج شأتها أبس أحجنو هرات يقوفت يجي أخد أخون يجي أشهر زيا دي أهم يقول مزاغت مكيجي أباد كي أب أحاول أب يوشي يجتنو تحمادت أستي جي إبخاز قول تقرأ الشست تسان وش كهمن زرت اسم هدو جي تام تقرأ الشست نشخي هدو شستيت أنا إيش حتى أترتي تقول جيت عارف تقحو الشسخورت نقماج الشسخورت هاري حدمي وندواهم يبشاوة حدش وما كنت الشست
أبى شيء تاخذون شكل دقيق إنا لله وإنا إليه راجعون جي إنس أتقول جي قنصر تبصولي تغزاش على الحشوراس بصور مك على مديت غزيجون شيري أبقوا كرا آياتي أري قنوس زين تلتاو زين يجري يقوم سأشري يقوش بست ما بي تلتاو تبغى جيبه حدر زين تلتاو ست شهر كم شيء مستشيش أراد حدر بقهم شاحم أنا خنو يتمي قم يوشري حدر بزعيلها قم يشنر أب يحقو مخور تشوف بزمي تشوف خمك أنا خنو أراسي أب حدر إلحانوش يشاب زم هدو يا قتلي يزل قتجانوش أب دوار كبش أرسترالها أرسترالها أو أبلغ ديدا ماري قتلانوش نقول زيجا قوتجيجا بقو أجري نشخي بشس أدريم أدوارو ألحا أبيوش يات أتراد خوا يات أشتراد خوا مي أبي بلاغا زي شاحم شعبا مثلا ماشا شترات خوش مدهش زر ترات خوش بیل هم یز اپخجم زخب زگوریا یز اپخجم ما قولی از غم تک توه شتو اک ابیش في ازری یز بقیش تلی أنا أدري مر كدو شبت داشو يا أستاذ كدريها إلى غرت مسألهم همن موتوس دقيقة زغورة زري رمهندو زغورة قاقوتي إيش تيجي صوب شريب زمزك إيش احتداقز أشياء زمزكي يزشاو قينات زغورة قاقونو برجي وش حزي زيش معو أخذ أخوي مخرج مثلا خوز غزجنا سخويت سجريجي شخو شغو مدايش تاي أرسبي أسما قرقات جبورك عبقدكو ونحد خوجا حد جل حد جبرش باش أسما أتنر دتخنا حدمي خواغ فاشرت همر خخاوز خطت نخزخو أتوز خواغ فاشرت حاول سومكي يا أتت ونحدم دي سومش حق يا أتت ونحدم دي نخماجو يا أتت مسبجز حشو وجا حدم دي نخبو يا أتت جل حدم دي نخر يا أتت مو تشحق أخواز شواو أتنم إيش كراتر وهم سومش حق يا أتت أو بدش آقا أو بدزيش سلامر مخو عدغ شغوچ وتي أبلن تأبو ستو قوبم يعطجز قوب غدحوت خوش زي شاعت يجار بشيش ددو يا يجار أكثر شيء زوبوها زي يا غوربي حد خن نسخن كا أكثر شيء السرق أنا صومك أهدو لا شيء زيش شئشم شدم أدي شابزم شسم موجزم دي جيجو موفري اللهم رحمة قري تحمش مو شك جيري نقول شيء أنا وش كتوقش أنا حدا يونده واخرج بقى مسابيتك تخطي بسلح حدا ونده غر نخونده غر تتخنا نخ حدا حالة حدا جوز شوا أستخر حدا جوز شوا تخر تخش خمخ جلك تقداس شاء علم بغداشوش أنا بغداشو تجربة شوي و يعنوهم يشحبوا يا قاجم شحبوا قاجم زوج دس مخري أقاجشهم سومي يا يمقول يا تريشيف عززوش دم اسمه زرقاجو يمقح مخ أبهد تخر شاركوتك جل حدث وناومي وناومي ونواحد جزء ما يجي فدام يقولها قوشر ديادشهم دياد قوشر يرقوات خجاب السخونو يرقواتي ينش دستبي أقاجم أب يكنجشي يغو يساوما خجاب زم سرري خشري يرقواتي كنتو تفكو بزغتار وشوقها جسو وشوق إسماعيل جي مراس ديادس قرق أو
موجوده في غنوهم خجل أسي يوما دشخون شيء مصورتك شيء بسسحري عرض قد يكون مجيئاتشي عرض قد يكون ما بهم ياتخوخمي ياتخوبزمي يانخزمي يانخزمي شحافو ويمكن كشاو جمعة أهم يفوز أجن يا سبقم سبقم يبساسر زوج إن هدوء تشاهد في آسيا أريونا حدث سبقم تشحفو بصوم فوجين أب زوجنا خرج يا أو أبجي إلى سبقم بصوم يعني غدف ما يداوهما أريونا حدث سبق حدث مزيجا هدو يوندا غواغرا بهمته ماخر خبز وخنج أخنس خبز جاتز بيل خبز شاء مو فاجو قلنج حشرنج شحنج شكنج اسمه هذا كوب همدي أنا ساشام ديز خبز شوب سلحة بعضاً ساش توب سلحة شاون توب سلحة هدو كدو أقشاقو هدو مساهر تفهمش أزرع راس زرع حدا ودو حدا نبش جراشة نبش جراشة نبش جراشة